السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. كنتمنى ان شاء الله يلقاكم صحة جيدة وانتم كتشاهدوا. اليوم ان شاء الله غنتشارك معكم رايبي كيف ما كتشوفوا كيجي عاقد فحال ديال المحلابات، مكونات بسيطة غير مكلفة، لا تحتاجوا لا سيرو لا كينه لا حتى حاجة. غادي نجح معكم من اول تجربة، فقط تابعوا الفيديو من الاول حتى الاخير. ولا عجبكم الفيديو، عجبكم المحتوى، ما تنساونيش خليو لي لايك للفيديو. ولا كنتو اول مره كتشاهدوا القناه نتمنى تشتركوا فيها وتضغطوا على الزر الاحمر وزر الجرس باش دائما توصلوا بالجديد. على بركه الله. كنحتاجوا هنايا لتر ديال الحليب. كتستعملوا اي نوعيه ديال الحليب، سواء معقم سواء الحليب العادي، المهم اطرو ديال الحليب. انا كان عندي هذا هو اللي استعملت. نتوما كان عندكم العادي ديال 4 دراهم، ديروا اطرو. صافي غادي نفرغ تقريبا بحال قلتو هنايا اطرو لاروب في الكاسرونه، والباقي اللي بقى ليا غادي نفرغو في ديك الزلافه. غنضيف ليه الياغورت وهو بارد، وهذا اللي في الكاسرونه غنضيف ليه الفاني، وغنضيف ليه السكر البنات اللي ما تفوتوش 4 المعالق. كيف ما شفتوا معايا انا درت هنايا 4 المعالق ما عامرينش. بغيتوا الحلاوه قليله ديروا غير 3 المعالق، اولا ممكن ديروا 3 المعالق كبار يكونوا عامرين، المهم ما تفوتوش 4. الا كثرتوا السكر ما كيخليهش يخمر. غادي نخلطو مزيان وغادي نديرو فوق العافيه. وفي هذا الاثناء غادي ناخذ الكميه اللي خليت، غنضيف ليها ياغورت ديال الفاني. كيف ما شفتوا معايا كيكون عاقد ماشي فيلوتي، اللي كيكون عاقد اي نكهه بغيتو، سواء ديال البنان اولا سواء ديال الفاني، المهم غير يكون عاقد كيف ما كتشوفوا معايا. غادي نضيفوا لهاد الحليب اللي بارد. وفي هذا الاثناء راني دايره الكاسرونه فوق العافيه باش يطبخ ليا الحليب ديالي. ضروري ما كيفيض حتى كطلع فيه الغليه عاد كطفيو. هنا كيف ما كتشوفوا غادي نخلط مزيان هاد الياغورت مع الحليب. ضروري خلطوا مزيان البنات باش ما يبقاوش لكم دوك الكتل ديال دانون، ما يبقاوش هكا باينين. واللي بغات دوزو في المولينيكس دوزو. انا ما تندوزوش صراحه في المولينيكس، ما كنبغيش نكثر عليا قوه الماعن، فقط كنخلطو غير بالخلاط كيف ما شفتوا معايا. ها هو هنا الحليب راني دايره فوق العافيه كيف ما كتشوفوا. ها هو هنا راه بدا كيفيض، غير كطلع فيها البنات الغليه كيف ما غتشوفوا معايا كطفيو، ما تخلوش يطبخ بزاف. هانتوما شفتوا صافي. هنايا كيكون الحليب ديالنا راه واجد، ملي كطلع فيه الغليه كنطفيو عليه. ضروري البنات تبعوا هاد المراحل اللي عطيتكم الا بغيتو ان شاء الله يصدق معكم. صافي هنا طفيت البوطه، كنخليه هنا على جنب تقريبا 10 دقائق، ما تفوتوش ليه 10 دقائق صافي وهو غيكون واجد. صافي انا راه خليته 10 دقائق. كتحركوه هكا غير مره الا بغيتو. ومن بعد كناخذ داك الزلافه اللي درت فيها الحليب ودانون، كنبقى نضيفو هكا كيف ما كتشوفوا. انا كنخلط طريقه اللي ساهله، المهم غير تبعوها ما تفلتوا حتى حاجه وان شاء الله راه غادي يصدق معاكم. صافي بعد ما خلطتهم ضروري ما كتصفيوهمش باش الا بقات داك الكتل ديال الياغورت تتحيدوها بالصفايه. هانتوما راه شفتوا راه باقي دافي، ضروري يكون باقي دافي وديروه في الكيسان وهو باقي فيه كيف ما كتشوفوا باقي الدخان كيطلع منه. الا برد لكم راه ما غاديش يخمر، ما غاديش ينجح لكم. صافي هنا كناخذ الكؤوس، وخذوا اي كيسان عندكم في الدار ديروا فيهم الكميه اللي بغيتو. هاد الكيسان البنات راه ديال الرايب نيت، وتقريبا في العبار ديالهم نفس العبار ديال كأس العنبه. انا ما عمرتهمش باش ان شاء الله ملي يخمر ونجبدو معاكم غنوريه لكم، غنقلبو معاكم ونوريه لكم تشوفوا كيفاش كيجي عاقد وما كيجيش ما كيهبطش من الكاس ديالو. خليكم معايا تبعوا معايا الوصفه. صافي هنا بعد ما ساليتهم غادي نغطيهم. هادو عندي بالغطا ديالهم، الا كان عندكم بالغطا الكيسان بالغطا ديالهم يكون احسن. ما عندكمش غادي تاخذوا هكا واحد الطريف ديال السلوفان، هانتوما كيف ما غتشوفوا معايا، وغادي تغطيو به تسدوا به هكا الوجه ديال الكاس كيف ما بغى يكون الكاس، سواء كبير اولا صغير كيف ما كتشوفوا بهذه الطريقه. صافي وكتاخذوا واحد بانيو اولا شبكه اللي عندكم كديروا فيها كيف ما كتشوفوا معايا واحد المانطه. درت انا غير مانطه خفيفه. صافي وكتغطيو عليها، تتغطيو عليهم بهذه المانطه، كترجعوها عليهم من الجناب، وكتاخذوا مانطه اخرى
تقريبا حتى هي راه نفس هاد المانطه، راه ماشي شي مانطات اللي سخونين. صافي نغطيها بهم وكنخليها غير هكا فوق الطبله، خليته حتى الصباح. صوبتو معكم مع 11 الليل، وفي الصباح مع 10 غتشوفوا معايا ان شاء الله. صافي هنا راني غطيته، غادي نخليه ليله كامله. شفتوا معايا الطريقه اللي درت لي؟ صافي خليته هنا فوق الطبله كيف ما شفتوا معايا ليله كامله. وهنا راه صباح الحال كما قلت لكم، 10 الصباح هذه خدمته مع 11 ديال الليل، ومع 10 الصباح كيف ما شفتوا معايا غادي نحيدو من المنطات. هانتوما راني البنات راه والله القسم ما درتو في الثلاجه، غتشوفوا معايا. وراني ما دايراش في الثلاجه ابدا، كيف ما جبتو معايا، كيف ما جبتو معاكم من هكا البانيو، غادي نقلبوا معاكم باش تشوفوا كيفاش كيجي. نتمنى ان شاء الله تجربوه، راه وصفه اللي ناجحه، ما فيهاش السيرو، ما فيهاش الكينه. كيف ما كتعرفوا الرايب اللي على برا راه كيديروا ليه السيرو، كيديروا ليه الكينه باش كيعقد معاهم. هذا لا، هذا كيف ما شفتوا غير بالحليب، فانيلا، السكر فقط وياغورت. شفتوا القوام ديالو البنات؟ ها نتوما كيبقى في بلاصتو، راه كيجي صراحه رايب اللي ناجح. نتمنى ان شاء الله تجربوه. راه هنا البنات راه والله القسم كنعاودها ونعاود نحلف، راني ما درتوش في الثلاجه، كيف ما جبتو معكم من بلاصه التخمار وريته لكم، عاد غادي ندخلو للثلاجه. وهنا دا هو الشكل ديالو البنات كيف ما كتشوفوا معايا، كيجي رايب اللي عاقد وناجح 100%. نتمنى ان شاء الله تجربوه، راه كيجي ولا اروع. شكرا لكم بزاف على المشاهده، شكرا لكم البنات اللي وصلت معايا حتى لهنا. كنشكرك بزاف اختي، عواشركم مباركه، ونتمنى ان شاء الله تجربوه ينفعكم ان شاء الله في رمضان المبارك. نتمنى الى عجبكم الفيديو ما تنسونيش من لايك ومن البارطاج مع الاهل والاصدقاء. ولا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه، نتمنى منكم تشتركوا فيها وتفعلوا الجرس باش دائما توصلوا بجديد الوصفات. دمتم في رعايه الله وحفظه، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر ووصفه جديده. مع السلامه.